باش نطلع لو كو unitaire نجي نقسم لو مونطون 12000 نقسمها على الكونتيتي على 10000 دينار نلقى لو كو unitaire de la matière première M1. Donc كي نقسمو 12000 sur 10000 جينا 1,200. La même chose pour l'autre matière première كيف نقسم المونطون هذاك التوتال على الكونتيتي هاك نظهرها باش نلقى لو كو unitaire. Donc جينا 1,400 دينار و400. دونك توا باش نطبقوا باش نكالكلو سي ام بي. هاي سي ام بي احنا نعرفوا سي ام بي هي ستوك انيسيال بلس لي زونتري اون فالور على ستوك انيسيال اون كونتيتي بلس لي زونتري اون كونتيتي. على ذاك يلزمنا توا هما لي زونتري نتاع الماتير بريمير جاتنا من الكو داشا كما فسرت لكم بكري في الكالكول دي كو. توا نزيدوها ستوك انيسيو باش نطلع سي ام بي. ما لازمني نحط توا ستوك انيسيال نتاع كل ماتير بريمير. نمشي نلوج في الاكزرسيس. فوالا هاي ستوك انيسيال نتاع الام 1 هي 2000 كيلوغرام. هذه باش نخدم بها توا في 3000 لا معناها لو كيلوغرام. وهذه 50 كيلوغرام 1 دينار 400 لا معناها زاد لو كيلوغرام. دونك نجي لهنا ونكتب ستوك انيسيال نتاعنا هي 2000. فوالا قال لي 3 دينار لو كيلوغرام. نجي نحط لهنا 3 2000 فوا 3 جينا 6000 دينار. بالنسبة للماتير بريمير الأخرى قال لي 50 كيلو à 1 دينار 400. فوالا جينا 70 دينار 70 دينار. طبعا باش نكلكل السي ام بي نجي نجمع ستوك انيسيال اون فالور بلس لي زونتري اون فالور هاهما نجمعهم مع بعضهم. اللي نلقاه باش يجينا لهنا 18000. فوالا sur نطبق في الفورمule sur stock initial en quantité plus les entrées en quantité كيف هذه نجمعهم مع بعضهم. فوالا تجينا 12000 كيلوغرام. توا نقسم ستوك انيسيال بلس لي زونتري اون فالور نقسمها على ستوك انيسيال بلس لي زونتري اون كونتيتي باش نلقاو اللي نلوج عليه. 12000 على 12000 نورمالمون تجينا 1,500. ال 1,500 هذيك هي سي ام بي اللي نلوج عليها. توا اي سورتي نتاع الماتير بريمير pour être consommé pour l'utilisation مش نستعملها بالسي ام بي. نمشي للماتير الثانية وبنفس الطريقة نجمع ستوك انيسيال en valeur plus les entrées en valeur نقسمها على ستوك انيسيال en quantité plus les entrées en quantité ونلقاو نورمالمون اللي نلوجو عليه. دونك هذه نورمالمون تجينا 8500. فوالا وهذه تجينا 11830 نزيدها 70 بلوتو تجينا 11900. فوالا 11900 باش نقسمها على 1 على 8500 باش تبقى هي بيتها 1 دينار 400. دونك لهنا جاتنا كيف على خاطر الكو داشا 1 دينار 400 وستوك انيسيال كان 1 دينار 400. دونك سي ام بي باش تبقى لي هو بيدو 1 دينار 400. دونك هذاك البارتي كونسيرنون الماتير بريمير. توا باش نتعداو للبارتي الثانيه اللي هي كومون كالكولي لو كو دو برودكسيون. دونك كي نقولوا كو دو برودكسيون نقول باش نخدموا على لي برودوي فيني. دونك اول حاجه نكتبها هي كيفاش نعمل الفورمول. شنو هي الفورمول نتاع الكو دو برودكسيون دو برودوي فيني. دونك اللي هي نورمالمون لو كو داشا كما تفهمنا بكري وقلت لكم تحفظوهم القواعد اللي هما لو كو داشا دي ماتيير بريمير كونسومي ما ننسوهاش دي ماتيير بريمير utilisées. Donc plus normalement plus les charges de production plus
لي شارج دو برودكسيون. وقلنا اللي عندنا نوعين نتاع شارج دو برودكسيون اللي هما الديريكت والانديريكت. الديريكت باش تلوجوا عليهم في الدوني من ليكزارسيس، والانديريكت ناخذوها كيف العاده من التي ار سي. دونك الطابلو هذايا راهو يهم لا برودكسيون، معناها كي نجي لهنا باش نكتب شنو هو لي برودوي فيني وقداش صنعنا من كل برودوي فيني. احنا سميناهم ديجا بي 1، يعني نجي نحط لهنا بي 1 وكالي لا كونتيتي فابريكي نمشي نلوج عليها، ونجي لهنا ونكتب ال بي 2 ونمشي نلوج على الكونتيتي فابريكي نتاع كل برودوي فيني في ليكزارسيس. دونك نمشي نلوجو وين لا برودكسيون هيا 3000 unités de P1 et 2000 unités de P2. Donc نمشي في التابلو de coût de production هذايا ونكتب لهنا 3000 unités، رانا صنعنا 3000 unités، ولهنا رانا صنعنا 2000 unités. دونك يعني الكالكول الكل باش نخدموه على الكونتيتي هذيا اللي صنعناه. فوالا دونك اكوات ايغال هي لو كو دو برودكسيون. باش نطبق القاعده توا في التابلو. لو كو دو برودكسيون دي برودوي فيني فابريكي اللي هما لي شارج ديريكت، راهو لو كو داشا دي ماتير بريمير كونسومي تعتبر شارج ديريكت تدخل في لي شارج ديريكت دو برودكسيون. نجي نجم نحسبها نحطها لهنا، لكن في ليكزارسيس نتاعنا نثبت قداش عندي من ماتير بريمير. عندنا زوز، عندنا الام 1 وعندنا الام 2. نجي نكتب الام 1 بيان سور كونسومي فوالا، ولا وعندي في ليكزارسيس ام 2 زاده لوتر ماتير بريمير كيف نكتب الام 2 كونسومي. ولا واش تمشي حاجه اخرى نستهلكوها في البرودوي فيني، في البرودكسيون دو برودوي فيني نمشي نلوج هذه في الدوني دو ليكزارسيس، تمشي دي فورنيتور، تمشي حاجه اخرى. دونك ما عندناش نورمالمون ما عندناش حاجه، عندنا كاين كونسوماسيون دي ماتير بريمير. دونك وتوا شنو لي شارج ديريكت دو برودكسيون ابار ماتير بريمير؟ هي لا مان دوفر ديريكت. مالا نمشي توا نزيد في التابلو بعد ما حطيت الماتير بريمير نحط نزيدو معاها لا مان دوفر ديريكت. فوالا اكوات ايغال لي ماتير بريمير كونسومي. نمشي نلوج على الكونسوماسيون تاع كل ماتير بريمير الكل برودوي فيني، وتوجور مش نشوفوا معناها الكونسوماسيون، لكن ردوا بالنا في الكو يونيتير رانا مش نحسبوها بيان سور بالسي ام بي. دونك قلنا في الكو دو برودكسيون اول حاجه نكتبوها هي الفورمول نتاعها. لو كو دو برودكسيون دي برودوي فيني سي لو كو داشا دي ماتير بريمير كونسومي بلس لي شارج دو برودكسيون. وقلنا لي شارج دو برودكسيون فيها نوعين اللي هما الديريكت والانديريكت. دونك اول حاجه نعملوها هي شنو لي برودوي فيني، شنو اسميهم. عندنا بي 1 و بي 2. مشينا لوجنا في ليكزارسيس قداش صنعنا من كل برودوي فيني. صنعنا 3000 يونيتي من بي 1 و 2000 يونيتي من بي 2. توا باش نطبق الفورمول هذه في التابلو. دونك اول حاجه هي لو كو داشا دو ماتير بريمير كونسومي، راهو هي سوسون دي شارج ديريكت راهم زاد نجمو نحطوهم بارمي لي شارج ديريكت. في ليكزارسيس نتاعنا عندنا دو ماتير بريمير، عندنا الام 1 كونسومي والام 2 كونسومي. وساعات لوجو في ليكزارسيس تمشي دي زوتر فورنيتور ا يوتيليزي. دونك parmi les charges directes في l'exercice عندنا la main d'œuvre donnée اللي في les ateliers. main d'œuvre directe تعطيها لي، دونك حطيناهم في les charges directes. puisque في الفورمول هي les charges directes et indirectes معناها عادي ثم كلمة indirect. وقلنا من كي نلقى كلمة indirect نمشوا ديريكتومون للتي ار سي نتاعنا ونشوف أنا هو السنتر، اللي يهم هذا يخدمنا بيه. راهو هذا سي خدمنا بيه، هذا خدمنا بيه في الاشا لابروفيزيونمون. تو نشوفوا انا هو كالسونتر من البرانسيبال اللي يهم لا برودكسيون. باش نلقاو اللي هما لي هو لي زاتوليي. ثم حاجتين باش نخدموا بهم لهنا، حاجتنا بهم هي الناتور والكو يونيتير. دونك الناتور هي لا كونتيتي برودويت والكو يونيتير هي عندنا 150. هذوك من بعد باش نخدموا بهم في التابلو. دونك مالا نرجعوا للتابلو نتاعنا ونحاولوا بيان سور نكملوه، لكن جوست باش نخدم نكتبوا في البارتي هذايا في لي شارج انديريكت اللي هو السنتر
سونتر اللي اسمه اتولي. نجم نكتب سونتر اتولي، نجم تكتب لي زاتوليي كيما تحب، نجم تكتب تيير سي، دونك الكل صحاح. دونك معناها باش نجيبوهم بالتيير سي سونتر اتولي. باهي بور تروفي لو كو دو برودكسيون. مالا توا عطاو نكملوا الباقي. نجو لهنا نشوفوا ام 1 كونسومي، يعني قداش كونسومينا دو ام 1 بور فابريكي 3000 يونيتي، قداش استهلكنا من ام 1 باش نصنع 3000 قطعه. دونك هذه هاك كتبت هنا لهنا لا كونسوماسيون اون سورتي دون لا فيش دو ستوك دو ماتير بروميير. معناها كان عندكم فيش دو ستوك تاخذوهم لي سورتي، تاخذوا لي سورتي نتاع الماتير هذيك. كان ما عندناش نمشي نلوج في الاكزرسيس قداش استهلكنا راه كونسوماسيون. دونك نفرقوا ما قداش شرينا قداش بقى توا قداش استهلكنا. فوالا هايك كلمه كونسوماسيون. قال استهلكنا بور بار اونيتي، هايك بار اونيتي دو بي 1 استهلكنا 2 كيلوغرام دو ام 1، وفي البرودوي بي 2 استهلكنا 2 كيلوغرام. واحنا قداش صنعنا؟ هاي الصنع صنعنا 3000. يعني نورمالمون احنا توا نعملو في بور بي 1 في البي 1 باش ناخذ الصنع نتاعنا اللي هي 3000 نضربها في 2 كيلوغرام باش نطلع قداش استهلكنا، خاطر عطاها لي في القطعه لهنا ما عطاهاش ليا الكل في الكل. مالا نجي لهنا بالجوستيفيكاسيون بيان سور باش نكتبها لكم. نجي لهنا ونكتب 3000 اللي صنعناه 3000 نضربها في 2 كيلو. دونك كي نعمل كالكول نلقى اللي احنا استهلكنا ام 1 استهلكنا 6000 كيلو. فوالا هذيك الام 1. دونك نجي توا للكو يونيتير. بالنسبه للكو يونيتير زاده نرد بالي رانا نحن عملنا الكالكول نتاع السي ام بي. معناها توا من نجي نحط في الكو يونيتير لهنا نشوف السي ام بي نتاع الام 1. وين هي السي ام بي ام 1؟ هاي. دونك هذيك ديريكتومون السي ام بي هذيا ديريكتومون نحطها مقابله الام 1 كونسومي كو سو سوا بور بي 1 ولا بور بي 2 راهو نفس السي ام بي نتاع الام 1. معناها انا توا نجي لهنا ونكتب دينار و500 لهنا 1.500 ولهنا زاده نحط 1.500. فوالا ونشوف توا كالي لا كونتيتي. كان نرجعوا لهنا على البي 2 كالي لا كونتيتي كونسومي دو ام 1 بور فابريكي لو برودوي بي 2. كيف قال رانا نستهلكوا 2 كيلو في كل برودوي واحنا صنعنا 2000. فوالا نضربها في 2 كيلو يعني الكل في الكل استحقينا 4000 كيلو دو ام 1 توجور في لا بروميير بارتي. توا نجي نعمل الكالكول نتاعي بيان سور نضرب لو كو هذه 6000 في السي ام بي وال 4000 في السي ام بي نلقى المونطون. هذه تجينا بيان سور 9000. فوالا يعني 6000 كيلو اللي استهلكناهم دو ام 1 بور فابريكي 3000 قطعه الكلفه نتاعهم 9000 دينار. باهي توا كيف كي نضرب 4000 في 1.5 تجينا 6000 دينار. فوالا هذوكم الام 1. نفس الحكايه الام 2 نشوفوا قداش استهلكنا ام 2. نشوفوا ناخذوا نظره الام 2 نلوج هيا كونسوماسيون قال لي كيلو و بور بي 1 و 2 كيلو بور بي 2. مالا نمشي لغادي ناخذ لا كونتيتي فابريكي اللي صنعناها اللي هي 3000 يعني بيان سور بالجوستيفيكاسيون نعملوا 3000 ونضربوها في الكيلو. دونك تبقى لي 3000 كونتيتي 3000 كيلو. دونك 3000 كيلو هذيك بور كيل كو بور سي ام بي. نرجعوا نشوفوا لهنايا شنو السي ام بي نتاع الام 1. هاي السي ام بي نتاع الام 1 كيف نجي لهنا نحطها كو سو سوا للبرودوي الاول نحطها مقابله لهنا كو سو سوا بور لو برودوي الثاني كيف نحطها مقابله لهنا. فوالا
وهذه 2000 في بيان سور 2 كيلو. دونك لهنا نورمالمون نكتبو 2000 فوالا فوا 2 كيلو تجينا زادا نورمالمون 4000. لهنا زادا كيف 1 دينار 400 اللي هي سي ام بي نتاع الماتير ام 1 بلوتو ام. نكملوا التابلو دو كو دو برودكسيون. دونك وصلنا احنا عملنا الماتير بريمير كونسومي نتاع كل برودوي الام 1 والام 2 في الفيديو اللي قبل هذا طلعناهم. دونك عملنا المونطون وديما باش نطلع المونطون نضرب الكونتيتي كيما تفهمنا في الكو يونيتير نطلع المونطون. وصلنا نورمالمون للمان دوفر. المان دوفر توا باش نحط بيان سور لا كونتيتي دو لا مان دوفر نيسيسير لازم نمشي نلوج دي زانفورماسيون على البرودوي فيني قداش نستحقوا من ساعه في كل برودوي. كي نمشوا لهنا لي دوني نلقاو اللي هيكا المكتوبه لهنا لا مان دوفر ديريكت هي 3 اور ا 5 دينار لون كو سوا بور بي 1 ولا بور بي 2. دونك نرجع للطابلو هذاك قال لي في القطعه 3 اور في القطعه. نحن نمشيو للطابلو دو كود دو برودكسيون ونشوفوا قداش صنعنا. نحن نورمالمون من قطعه صنعنا 3000 نولي نضرب 3000 في 3 سوايع نلقاو 9000 اور. قال لي ب 5000 الساعه نحطها في الكو يونيتير بعد نضرب 9000 فوا 5 تجينا 45000. لا ميم شوز بور بي 2 قال لي زاده نستحقوا 3 سوايع هيا 3 سوايع في الساعه في اليونيتي واحنا صنعنا 2000 كيف نضرب 2000 في 3 تجينا 6000 ساعه. وقال لي راي الساعه ب 5000 دونك وبعد نضرب 6000 في 5 تجينا 30000 اور. بالنسبه للشارج انديريكت دونك رد بالي في الشارج انديريكت وقلنا اللي في السكسيون برينسيبال اللي يخص البرودكسيون هو اسمه سونتر اتوليي. فما حاجتين باش ناخذوهم من سونتر اتوليي اللي هما لو كو يونيتير هاوكا لاتوليي عندنا لو كو يونيتير اللي هو 1 دينار 150 باش نمشي نحطوه في بلاصتو. ومن بعد ما نحط الكونتيتي الا ما نشوف الناتور لهنا قال لي كونتيتي برودويت. دونك نمشي للتابلو ونحط 1150 هاي جبتها من الكو دو لونيتي دوفر حطيتها لهنا بور لي دو برودوي هاي ميم كو. من بعد ما نحط اي حاجه في الكونتيتي الا ما نشوف الناتور قال لي كونتيتي فابريكي واحنا قداش صنعنا 3000 جيت لهنا 3000 حطينا 3000. قداش صنعنا بي 2 2000 حطينا 2000. ومن بعد نضرب 3000 في 1000 في الدينار 150 جينا 3450. دونك بار لا سويت نكونوا كملنا البارتي نتاع لي شارج ديريكت و انديريكت نتاع البرودكسيون. انا حاجتي تو باش نكالكل لو كو دو برودكسيون. لو كو دو برودكسيون دو لا كونتيتي فابريكي اللي هي 3000 لهنا ولهنا 2000. دونك باش نطلع الكو دو برودكسيون باش نطبق القاعده اللي هي لو كو داشا دو ماتير بريمير كونسومي بلس توت لي شارج كو سوا ديريكت ولا انديريكت. يعني نجي لهنا نجمعهم الكل نجمع كان بارتي هذه انا تو هكا هاو نجمع لي مونطون نجمعهم الكل نلقى 61650. 61650 نقسمها على الكونتيتي فابريكي. كي نقسمها على الكونتيتي فابريكي لا برودكسيون نلقى لو كو دو برودكسيون يونيتير. هذا اسمه لو كو دو برودكسيون يونيتير وهذا اسمه لو كو دو برودكسيون توتال. نفس الحكايه كي باش نحسب الكو دو برودكسيون للبرودوي الثاني اللي صنعناه نمشي نجمعهم هذم الكل فوالا نلقى 43900. كيف نزيد نقسمها على الكونتيتي فابريكي دو برودوي بي 2 نلقى 21 دينار 950. هذه اسمها لو كو دو برودكسيون يونيتير وهذه لو كو دو برودكسيون توتال دو برودوي فيني بي 2. توا كي نجي نحسب توا سي ام بي الفورمول نتاع سي ام بي كيما العاده c'est le stock initial en valeur plus les entrées en valeur, c'est le stock initial en quantité plus les entrées en quantité. Puisque nous parlons du produit fini, les entrées de produit fini viennent du coût de production en valeur, et le stock initial en valeur plus les entrées en valeur, ou le stock initial en quantité plus les entrées en quantité, et les jettent dans la production qui n'a jamais avec
مع بعضها تجينا 5000 فهي كي نجمع هذه مع بعضها تجينا 113050 ومن بعد نطبق القاعده نتاع سي ام بي اللي هي ستوك انيسيال اون فالور بلس دي زونتري اون فالور قسمه على ستوك انيسيال اون كونتيتي بلس دي زونتري اون كونتيتي نلقى اللي حاجتي بيه اللي نلوج عليه اللي هو السي ام بي. هذا السي ام بي نتاع البرودوي بي 1 ونفس الحكايه ونفس الطريقه كي باش نخدمها للبرودوي الثاني باش نجمعهم هذوما مع بعضهم باش نلقى 13900 نزيد نقسمها على الكونتيتي بيان سور التوتال نتاعهم الزوز هذه مع هذه تجينا 4000 دونك كي باش نقسمها تجينا السي ام بي دو برودوي بي 2 دونك انا في الاخر توا حاجتي بضم الزوز اللي هي سي ام بي دو برودوي فيني بي 1 et CMP de produit fini P2 pour valoriser les sorties de produits finis. Qui ont les sorties de produits finis où مش تمشي les produits finis pour être vendus. يعني احنا توا التابلو الاخراني اللي مش نخدموه اللي هو التابلو دو كالكول دو كو دو ريفيان دي برودوي فيني فوندو دونك اللي مش نستعملوه بار لا سويت. دونك اش باش نعمل توا باش نشوفوا كيفاش نخدموه التابلو دو كو دو ريفيان. فوالا لو تابلو دو كو دو ريفيان اول حاجه نخدمها هي القاعده نتاعها. دونك اكوا تيغال لو كو دو ريفيان دو برودوي فيني فوندو هي لو كو دو برودكسيون نورمالمون لو كو دو برودكسيون دو برودوي فيني فوندو بلس لي فري دو ديستريبيسيون اللي هي ديريكت اي انديريكت. دونك لو كو دو ريفيان دو برودوي فيني فوندو نمشوا نلوجوا في الاكزرسيس كالي لا كونتيتي فوندو تاع كل برودوي. في الدوني نلقاو اللي بعنا 3500 قطعه من بي 1 وبعنا 1500 قطعه من بي 2 دونك ونطبقوا توا الفورمول بور كالكولي لو كو دو ريفيان هو لو كو دو برودكسيون دو برودوي فيني فوندو اللي هما نسموهم زاد دي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت دو ديستريبيسيون بيان سور بويسك احنا نعرفوا لو كو دو برودكسيون هي plus les frais de distribution, que ce soit direct et indirect. Donc, نجي توا نشوف le coût de production des produits finis vendus يعني نجي لهنا ونكتب la quantité vendue اللي هي 3500 pour P1 ou 1500 pour P2. Pour quel coût? Bien sûr pour CMP اللي طلعناه في التابلو اللي فات. يعني نورمالمون غادي في البارتي هذه ناخذ CMP نتاع البي 1 هيا نحطها لهنا فوالا و سي ام بي نتاع البي 2 نحطها لهنا. دونك احنا كلكلنا سي ام بي بور فالوريزي لي سورتي دونك ونلقاو فوالا لي الكالكول نيسيسير. دونك خذينا سي ام بي حطيناها في بلاصتها بور شاك برودوي وبعد ضربنا لا كونتيتي فوندو بيان سور كيف العاده نلقاو المونطون. دونك كيف 1500 ضربناها في السي ام بي نتاعها نلقاو المونطون توا بلوس لي شارج انديريكت. بيان سور نمشي نرجع للتي ار سي ونلوج انا هو كالسونتر في التي ار سي اللي يهم الديستريبيسيون. دونك نمشوا للتي ار سي ونشوفوا السونتر اللي يهم الديستريبيسيون هو كيما اسمه هاك سونتر ديستريبيسيون. باش ناخذوا منه الحاجه الاولى لو كو يونيتير اللي هو 0.900 وبعد ما نحطوا الكونتيتي الا ما نشوفوا الناتور. ما نجوا لهنا ونحطوا لو كو يونيتير اللي هو 0.900 من بور لي دو برودوي 0.900 اي 0.900 وبعد ما نحط اي حاجه لهنا في الكونتيتي الا ما نشوف الناتور. الناتور في السنتر ديستريبيسيون قال لي 20 دينار دو شيفر دافير 20 دينار دو شيفر دافير. احنا ديجا بكري عملنا الكالكول وطلعنا قداش عندي من 20 دينار دو شيفر دافير بور شاك برودوي. فوالا هذا الكالكول اللي عملناه بكري. دونك كالي لا كونتيتي دو la quantité ou le nombre d'unités d'œuvre de produits P1 في السنتر ديستريبيسيون. طلعنا بكري وقت الشيفر دافير وقسمناه على 20 لقينا اللي عندنا 5250. نجي لهنا ونكتبوا 5250 فوالا. Et pour le produit P2 هيك عندنا 2625. ديجا عملنا الكالكول بكري ولا pour trouver le nombre d'unités d'œuvre de centre auxiliaire de centre plutôt de centre distribution. Donc توا نضرب la quantité في الكو unitaire
نلقاو le montant pour chaque produit fini. Voilà les montants. من بعد باش نطلع le coût de revient de la quantité vendue. La quantité vendue هي 3500 pour P1 et 1500 pour P2 ونجي نعمل نحسبهم مع بعضهم يعني نطبق القاعدة اللي هي le coût de production de produits finis vendus plus les charges de distribution que ce soit direct ou indirect. نجي نجمعهم هذم مع بعضهم pour chaque produit ونحطهم في بلايصهم. Donc نلقاو le coût de revient de la quantité vendue هي 83860 نقسمها على الكونتيتي اللي بعناها نتاع كل برودوي لأن نقسمها على 3500 نلقى 23.960 كيف لأن نلقى 41325 كي نقسمها على الكونتيتي فوندو نلقاو 27 دينار 550 معناه هذا نسموه لو كو دو ريفيان جلوبال وهذا لو كو دو ريفيان يونيتير كيف هذا جلوبال دو بي 1 وهذا يونيتير دو بي 1 دونك اون فوا طلعنا الكو دو ريفيان توا ما بقالنا كان نعملوا الكالكول دو ريزولتا اناليتيك بعد ما عملنا les différents le calcul des différents coûts par la présentation de différents tableaux. Donc آخر partie هو calculer les résultats de produits finis. Donc pour juger la rentabilité bien sûr des produits مش نطبقوا لهنا الفورمول ولا القاعدة اللي تخص الريزولتا اناليتيك اللي هي آخر étape. C'est le chiffre d'affaires moins les ventes, moins le coût de revient. Quand on dit chiffre d'affaires, il y a les ventes. Quand on dit vente, la quantité vendue, on a le prix de vente unitaire, on a le coût de revient. Donc, quand on a l'année, puisqu'on a le chiffre d'affaires, il y a le résultat analytique global. Donc, أول حاجة نشوفها هي la quantité vendue يعني باش نطلع الريزولتا ديما من quantité vendue تاع كل produit fini sachant que le P1 في l'exercice بعنا 3500 unités donc هذا la quantité vendue de produit fini P1 la même chose pour P2 احنا في l'exercice بعنا 1500 unités de ce produit donc باش نطبق انا توا القاعدة الريزولتا analytique c'est le chiffre d'affaires moins le coût de revient donc شنو ناقصنا في الطابلو يلزم نزيد لو كو دو ريفيان وفي البعد في الكالكول بيان سور باش نعمل الا بيان سور شيفر دافير الا الكو دو ريفيان quelle est la quantité vendue في شيفر دافير بعنا 3500 في l'exercice عطانا لو prix de vente unitaire اللي هو 30 دينار pour trouver le chiffre d'affaires اللي هو 105000 دينار La même chose pour le produit P2, بعنا 1500 le prix de vente unitaire هو 35 dinars حسب l'exercice pour trouver le chiffre d'affaires de ce produit. هذا اسمه chiffre d'affaires de produit P1 وهذا le chiffre d'affaires de produit P2. من بعد باش نعمل لو كو دو ريفيان واحد ديجا هكا كالكولي احنا طلعناه لو كو دو ريفيان في الطابلو اللي قبله هذا دونك هذم بيدهم باش نعاودهم لهنا donc c'est le coût de revient de la quantité vendue donc le produit P1 le coût de revient نتاعو اللي هو طلعناه 3500 في 23 دينار etc pour trouver le montant la même chose pour le P2 توا كي باش نجي نكالكل الريزولتا bien sûr juste نرد بالي حسب الفورمول la quantité vendue ديما 3500 لكن لهنا باش نعمل نطلع الريزولتا يلزم نخدم الشيفر دافير الا هذه البارتي هذه الا هيك نطبق في الفورمول 105 نحي منها 83 نلقى لهنا لي ريزولتا نورمالمون جلوبال ومن بعد اللي نلقاه لهنا نقسمو على الكونتيتي فوندو نلقى الريزولتا يونيتير لا ميم شوز لهنا نجي نعمل الشيفر دافير الا لو كو دو ريفيان نلقى الريزولتا جلوبال واللي نلقاه نقسمه على الكونتيتي فوندو لكن لهنا نردو بالنا في الريزولتا راهي تنجم تجينا نيجاتيف معناها راه لو برودوي ماهوش بينيفيك دونك سي بور سولا نعملوا الكالكول نتاعنا كان جانا في التابلو مع الكو دو ريفيان وجينا ليني اخرى فيها الريزولتا
يعني نردوا بالنا بركه في الكالكول. تولي لهنا اذا تجيك تحت الكود ريفيان في نفس الطابلو الشيفر دافير، تولي ترجع بالتوالي تعمل شيفر دافير الا لو كود دو ريفيان، بويسك لهنا في تابلو وحده. معناها لهنا كي تحفظ القاعده ثبت كيفاش تطبقها. دونك تو لي كالكول نيسيسير لهنا باش نلقاو اللي في الاكزرسي في البرودوي بي 1 باش يجينا ريزولتا جلوبال 21140، والبرودوي الثاني باش يجينا ريزولتا جلوبال 11175 دينار. سي بور سولا نلقاو الريزولتا يونيتير تاع كل برودوي. هذا ربحنا فيه 6000.40 هاو 6040، وهذا ربحنا فيه 7450. هذا l'unitaire وهذا le global. Pour juger la rentabilité ou le produit le plus rentable نمشوا ديما بالريزولتا global. يعني تشوفوا لهنا المونطون توتال ريزولتا global. Bien sûr لهنا حسب les données P1 est le plus rentable puisque le 21140 أكبر من 11175 دينار. دونك ما تمشيوش باليونيتير، امشيو ديما بالجلوبال. فوالا دونك لي تابلو الكل خدمناهم دون مانيير سامبل. اخترت لكم بيان سور اكزرسيس ماوشي معناها في ليسونسيال. شفنا لي ديفيرون تابلو، طبقنا لي ديفيرونت فورمول. دونك افو مانتونون d'apprendre يلزمكم تحفظوا القواعد اللي شفناها الكل، ولوبجيكتيف الاخر يلزمك تعرف كيفاش تطبق القواعد اللي حفظتها في الاكزرسيس. راهو ماهوش كلهم كيف كيف. احنا توا لي تابلو هذوما بريسك انا شفناهم دون مانيير معناها هوموجين. احنا بريسك في لي زيكزرسيس جينيرالمون نخدموا كيما هكا، لكن او نيفو دي زيكزامان تنجم تتبدل شويه، ينجم ما يجيكوش لي تابلو الكل، ينجم انت تخدم وحدك ان تابلو. دونك ليسونسيال انك تفهم ومن بعد انك تحفظ القواعد تنجم تخدم اي اكزرسيس ويكون بيان سور صحيح.